الخميسي، على بالك باللي راك مداير حاله في التيك توك، البنات الكل يسقسيو عليك. انا كي يقولوا لي شكون انت، نقول لهم خو الخميسي. وين تسكن؟ مع الخميسي. واش تخدم؟ خو الخميسي. الخميسي خويا، même وجهك براءة بعيد الشر، ما شاء الله. يقول لي قد تحتاج برك، انا متبلعيط هذا. 2 ملايين برك ونقلبهم لك. إيه انت اللي تقلب، وعلاه كش ما خطره سلفت من عندك صوارد ورجعتهم لك؟ لا لا jamais. اي والله، وش عاد دير بيهم؟ قلت انا نروح للعلمة كش ما نخرد اي حاجة والله ونطرحهم هنا في ال marché، مصروف بركاك تعرف. مليح مليح. وشني توقف معايا الخميسي ها؟ نزيد نبيع لك خير وانت اقعد راقد ونجيب لك الفايدة. انا والله ويشوفوني la police طارح غير يسيزيو لي السلعة، وانت على بالي غير يشوفوك يدوروا. ça y est ça y est، دوك نعيط لصحيبي الشومبا ونبيعوها كيف كيف، وانت ما تجيش توالي اخطيني. يشوف هذاك البغل، شوف 2 ملايين جابها طباسه وجاي يجري خا. اسمع اسمع، السلعة تاع خوك نديروها قالب برك، والسلعة تاعنا نبيعوها من تحت لتحت. يا بسم الله يا فتاة يا رزاق، عيطة يا يعني يا الشومبا تشرب لي من القهوة تاعي، وين على بالي بيكم كورن ولا كشمي بيك. نشعتني يا الغميسي. سامحني. سماح. اسمع، الطباس هذه قال لي امي يتكسروش، ها عيط عيط حرك لنا السوق يا فتاة يا رزاق. هيا طباسة طباسة ما يتكسروش. ما يتغسلوش. كلش كاين، طبسي، كاس، بالا، فاس، cachet تاع الراس، الطوابل تاع العراس، صاروخ، ماس، السلعة تاع مكناس، البنكرياس، العيطة تاع عباس. ايه يسكتك خريت فيها. اسمع اسمع، انت روح روح، تبين من عينيك تعمر، شو من زربيولك؟ ايه نعمر، ايه يعني رايح نعمر الماء ونجي. ايه تعمر الماء وتجي. ايه. ايه مشي يا عيطة شوم. يلا يلا، طباسة طباسة الساعة مركزة. واش سلعة تاع البارح bien مستيكيا؟ يا الحمد لله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شومبا، شوف بنت الناس شوف. تفضلي تفضلي اختي تفضلي، هذو الطباسة ما يتغسلوش، ما يتكسروش. par exemple زعما كي تغسلي في الماء هكذا وزلق لك الطبسي، hop تكسر الخميسي. شوف الهواهد مليح. صح، هذا يواجه صحيح. par exemple ابنك الصغير قلقك وما لقيتيش باش تشاليه، تحكمي الطبسي كيما هكذا، كيما راني راح نطارش هذا الشيخ تولي هي ها والله غتكسر الخميسي. سامحني ترى نجربوهم. والله غتكسروا، اجبد روحك الخميسي تشوف. سامحينا اختي مدام بنت الناس، والله كذبوا علينا. خوك كذاب ما يخافش ربي. راعت 2 ملايين.